ايماجينيو شكون اللي ديمارا واحد النص ساعة قبل ال vol. لحقت سوا سوا. Eh ben, bye bye شرم الشيخ، I will miss you. طلعنا في السماء، انا في السماء فاطمة، واش من شوفره طلعنا كنا مرقه فاطمة مهبوله مهبوله، هربتوها من السبيطار هذا. ربي يشافيك اختي العزيزة. حاشا ولله، انا في بيتي راه فاطمة الشوفره ما قدرتش نفيدها لكم، كانت بلا خيمة، راني قلت له كازون. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien. Hello فاتي، رانا في خان خليلي، جينا نديرو شوية shopping، جينا نشرو شوية حاجات هكذايا. يلا ندوكم معنا في جولة نديرو شوية l'ambiance. اليوم هو اخر يوم لينا في مصر، في القاهرة يعني. Et malheureusement شحال نحبها، je l'aime beaucoup، بيها بشعبها ب l'énergie تاعها بكل حاجة فيها. يلا ايوه كده، ايوه انا متدلع. هذه رجلي مسكينه والله، انت العسل يا حبيبتي. يلا بقى اوريهم. يلا بقى وريهم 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 بقى بس الوقت. أول حب يمر عليا قبل الدنيا مرحوش، الحب من الدنيا أمان، أنا ولا أنت هنعشق تاني. الحب من الدنيا أمان، أنا ولا أنت هنعشق تاني. قالوا لي كلام جراح، فرشوا الأرض شمس جراح، واللي ده كله عشان حبيتك، ولا عشان قلت أنا حبيت. لولا الملامة يا هوا، لولا الملامة لفرد جناحي على الهوا. ليل يا ملامة الفضاء وأهرب من الدنيا والفضاء. كفاية كفاية عمر اللي انقضى وأنا بخاف. سألوني سألوني عليك. بتحبي بتحبي ايوه ايوه. حي مايا ومتابعين مايا وال fans بتاع مايا، وهنقول الجزائر وجمال الجزائر، وهنقول الرحمن.